الله يحفظك. الله يرحم. شكرا بزاف. لقيتهم كيش تلاقيتو بهذا؟ شوف، سبحان الله، ربي باش كيسخر شي حاجه، قسما بالله. شوف، باش عرف فلوس الحلال. ها. الله يرحم الوالدين. هذا بوس صاحبي، هذا خصك تبوس. علاش انا؟ هذا ولد صاحبي. خرافي، منظر خرافي. جيجل بوحده خاصة واحد شهر ولا شهرين. وما تكملش. ما تكملش جيجل. السلام عليكم العائله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما ديما معكم خوكم الياس ربوح، فيديو جديد على السفر والطبيعه. كيف ما راكم عارفين وشفتوا معنا في الحلقات السابقه، رحنا دابا كنتواجدوا في الجزائر وبالضبط في واحد الولاية اللي سميتها جيجل، بعد ما شاركنا معكم بزاف ديال المناطق الطبيعية والشواطئ الخلابه اللي كاينه في هذه البلاصة اللي vraiment كتشبه la Suisse. عرض علينا ولد خالتي يوسف اننا نمشيو نجلسوا في واحد المكان اللي هو طبيعي. الصراحة باقا مفاجاة بالنسبة لينا، ما عرفناش واش غابه ولا بحر. لك الفيديو. 99%، دخل اخوتي صبر. نصور. 94 94. كيف ما كتشوفوا العائله، 94. انا كن partager واحد الفيديو على القناه، كن partager فيديو على الصفحة فيسبوك، ولكن نتوما راكم عارفين كنحاولوا نصوروا في نفس الوقت، نستغلوا الوقت، في نفس الوقت نمونطيو. المهم، اللي ما مشاركش في الصفحة يشارك، لا عندي لا عند اسماعيل. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. لا تراجع لسه. واش اخويا داود، ça va خويا؟ بخير؟ صاير، مزيان. مرحبا بك. لا، شنو بان لك programme، غابه ولا بحر؟ نتوما تختاروا. وكيما صحابي قالوا بحر. لا مولانا، بحر. بحر. اللهم يسر. نخدموا كيما هاك. سميت هاد البحر؟ Grand Phare. اللهم يسر. هاي ليك المنارة غير منها برك. ان شاء الله نديروا فيها شي جوله. ايوا. المهم العائله، كيف ما كتشوفوا احنا مهبطين معنا شوية ديال الماكله، les parasols، الكراسة اللي جابوهم الدراري، و ça fait plaisir. كيف ما كتشوفوا واحد البلاصة اللي كتبان طبيعية ديال بصح، وانسجمنا مع الدراري واحد الانسجام كبير. باقي يلاه غنبداو، باقي يلاه تعرفنا عليهم، ما كاملاش 2 دقائق، انسجمنا انسجام كبير، لقيناهم كيعرفوا المغرب بزاف. شنو هذا هو دار؟ قال لهم اجي. المهم العائله، كيف ما تشوفوا يلا حطينا الكراسة وجينا نتانستالاو، والدراري هنا راه ولاد la zone وحافظين المنطقة وعارفين كل شيء. جلست مع واحد العشير اللي تا هو حاط la tente. كيف ما كتشوفوا، منين سولناهم قال لك راه ممكن تحط la tente هانيه، حنا في يد الله. هنا كاميرا عندك؟ هذيك تعادل هذه. كانون هنايا و l'objectif 300. هي الدراري ندخلوا من داخل ويجبد لنا تصاور وفيديوهات من داخل ان شاء الله بحول الله. شحال الثمن باش خديتها؟ 4 ملايين ونص، 4 ونص. 4 ونص هي 2250 درهم. كما عارفين العائلة، البحر كيجيب الجوع، واحد الوجبة خفيفة مع هاد الوحوش، اللهم بارك وزيد في ذلك، شوية دجاج، شوية الفريت، شوية ال dessert. المهم العائله، بعد ما درنا واحد الجولة في ال pédalo، كيف ما كتشوفوا المناظر الزوينة بزاف، دابا حنا خوتي جايبين الغروب مع اخوه ديالنا الجزائريين، خاوه خاوه، في هاد المناظر اللي في شكل بزاف ديال بصح. كما كتشوفوا دجاجة فوق هنايا، papier aluminium. اتفقنا. المهم العائله، كيف ما كتشوفوا كتبت لنا نهار جديد في هذه المنطقة ديال جيجل، انا وخويا اسماعيل. obligé الخوت دابا عليا، خصني نبقى في منطقة جيجل لمدة يومان. قال لي الا بغيتي نعمر لك الدرسه ديالك نخدمها لك. النهار الاول خاصني نجي نخدم، نحيد السوسه كيف ما كتشوفوا ها هي، والنهار الثاني وقيلا قتل لي العرق، والنهار الثاني عاد غيعمرها ليا. عليها دابا انا وخويا اسماعيل غادي نمشيو للبلاكه ديال الطوبيسات. ما عارفينش، درت لكم واحد story في انستغرام الياس الربوح، اللي ما عرفتش فين غنمشي. العز، الله يكبر بك، العز بالرجال. المهم دابا حنا غنقلبوا على اول طوبيس ولا اول طاكسي، اي بلاصة غيمشي لها غنمشيو معاه ليها. حنا دابا العائلة في محطة ديال الطوبيسات، كيف ما كتشوفوا بقينا كنقلبوا في الاسماء، بانت لنا واحد الاسم اللي سميتو تازا، وتا حنا في المغرب عندنا مدينة سميتها تازا، alors تشوقنا باش نمشيو لهاد المنطقة ديال تازا. هو هذا ديال تازا، شوف. الياس واجد. واجدين اجمل ان شاء الله. شنو ناكلو؟ هما الا كنا دزنا على هاد المدينة تازا وما كانتش تعطينا الفرصة باش اننا نزوروها، ودابا صافي plaisir. ويلا خوتي نتغداو، حيت سمحوا لي كنهضر هكا راه طايح لي ال moral، خصني اخوتي نقصي. ما عرفتش بغينا ناكلو الكسرة. إسماعيل. اخويا. كاميرا. فين هي؟ فين هي؟ كاميرا راحت في البيت. ما كتعرفش طاكسي هنايا ولا؟ خليك خليك، انا غادي نشوف. عندنا ال numéro والله. الياس هاد لو تستشهد كاع. كاميرا. شوف، اسمع، جوج مسافر ولا طاح روحي الكاميرا تما كنت كاع ما لقيتوهاش. وين راه؟ مرار كاع هادو كاع. الياس، c'est bon c'est bon، كاينه كاينه كاميرا غير يا بسم الله، هرست راسي. المهم كاميرا كاينه. كاينه. شفت ربي فاش كيبغي يسخر. لا، واش دابا كيعرفوا ولا عيط ليه؟ كيعرفوها صاحبي. صاحبي. لا، الكاميرا كاينه، الكاميرا كاينه، mais bon صافي. لم طبيب كيفاش؟ المهم العائله، ما فهمت والو، الكاميرا ديالي خليناها في الطوبيس، هبطنا كان طق طق طق. دابا اسماعيل قال لك راه عيط لي، راه في يد الشيفور، ما عرفتش واش كيبردوني انا. هادي la page Facebook ديالو، الياس ربوح. هذه تيليجرام. الياس ربوح، فيديو جديد على السياحة من قلب الجزائر. المهم ما كتهضرش معايا باش تحيد مني الخلعه، كتهضر بصح. والياس راه كيهضر بصح صاحبي، هضر معايا قدامه، قال له واش جوج، قال له واش جوج المراركه هادو، قال له اه. السيد عارفه صافي، خلينا كاميرا عنده، راه ما غاديش تمشي اصاحبي. كاميرا. جاب الصدفة عيطتي ليه. عيط له باش نسقي على مرتو، شتي كار كيف فاتت. كلشي راه مصور، كلشي مصور. ماشي مصور، دوك انا راح نجيبوها ان شاء الله. ان شاء الله، قال لك عيط له غير بالصدفه. بالصدفة. خويا ابونا، اخويا المغربي، المغربي اخويا، ديك الكاميرا تلقات في الامان والصون، ياك اخويا؟ الله يرحم الوالدين، انا راه حيدت الصنداله وتبعتكم كنجري، راه وقفوني الناس. استغفر اللهم يسر، الله يرحم الوالدين اخويا، شكرا بزاف خويا، شكرا. وهذاك النقل. هذا الاول. ماك vérifie. الله يحفظك. الله يرحم الوالدين. لقيتهم كيش تلاقيتو بهذا؟ شوف، سبحان الله، ربي فاش كيسخر شي حاجه، قسما بالله، شوف باش عرف فلوس الحلال. ها. الله يرحم الوالدين. هذا بوس اصاحبي، هذا خصك تبوس هذا. معليش، هيا هذا ولد صاحبي. شوف، سبحان الله. كيش تلقيتوه في عرفنا. ما عرفت، كنا غاديين، الياس كيدير ال auto-stop. Dentiste قاتلني الحريق داير في ودنيها، هبطنا، قلت نهبطو ناكل شي حاجة باش ناكل واحد الدواء اللي عطاه لي الطبيب نفيق. مشات الكاميرا، ما بقيت لا فايق لا ناعس لا كنشوف. كنا جينا لهنايا اول نهار وصلنا فيه لهنا، ولكن مع كانوا شدونا les gendarmes يتفقدوا من الهويات ديالنا وداكشي. كنا وصلنا بالليل لهاد المنطقة والصراحة ما شفناهاش، كملنا direct الكهوف العجيبه، وانتم كتشوفوا بسبب هاد الكاميرا بحال ربي كان مكتب لينا نجيو لهنا غنعيشوا فيها شي حاجة اللي في شكل ان شاء الله. دابا اول حاجة نديرو نمشيو ناكلو، نعمروا الكرش. ومن بعد ديك الساعة. وتحياتي الناس ديال جيجل فين ما كانوا. ها هي الكاميرا ديالي رجعت لي، الحمد لله. المهم العائله، يلا دخلنا لل resto ناكلو شي حاجه. انا باقي تالف، الحمد لله على هذه الكاميرا، خصها تبقى حدايا وما خصنيش نعاود نتحرك. راكم عارفين مع ال dentiste ودار لي البنج والحريق، صافي ما عرفتش. Oui، شحال داك الطبيصيل بحال اللي عند السيد؟ داك الطبسيل بحال اللي عند السيد شحال؟ انا هو اسماعيل فارع على اليوتيوب، ندخل لك. ما عنديش connexion. كيف ما شفتوا الاخوان، دابا غادي نتغداو ان هو شاء الله. اسماعيل فارح. فريح اسماعيل. اليوتيوب. هو سافر مع الياس ربوح. في الفيسبوك. Page Facebook. ما عرفت تكتوكه واقع. هذيك فلفل. ما كيعيطوش ليها في تونس السلطة مشويه؟ ما عرفت. الشكشوكه. بحال تكتوكه. المهم العائله، هذه التشكشوكه، الفريت، الروز وواحد اللعيبات كاينين فوق، la sauce بالدجاج. يا سلام، الله يعطيكم الصحة والخير، والله حتى داك الشيء لذيذ. شنو قلتي لي كاين في هذا ال plat؟ شكشوكة. شكشوكه، روز وفريت، 25 mille اللي هي 12 درهم ونص مغربيه. اللوبيا 9 دراهم، اللوبيا 9 دراهم. صراحة لذيذه، كتجينا بحال المغرب، كتحسش براسك تغربتي. مليحه. دابا واخا في غربه كتحس براسك راه بحال باقي في بلادك. باقي ان شاء الله نمشي للهند، ما عرفتش غنلقى تما. دابا محدي في الجزائر، الحمد لله. الكاميرا ديالك زوين ولا خايب؟ الصراحة واحد الاحساس اللي زوين بزاف بالاخص. المهم بغيت نشكر بزاف الناس ديال جيجل على التعامل ديالهم وعلى حسن المعامله. ça fait plaisir الخوت. انا كنحس باللي راه الجزائر بحال المغرب، وبزاف ديال المناطق في المغرب غتمشي لك كاميرتك غتلقى الناس اللي غيوصلوك وغيجيبوها لك حتى لهنا. علاه نقول لكم راه خاوه خاوه بحال المغرب بحال. المهم العائله، بعد ما كلينا دابا غادي نشوفوا هذه الجزيرة اللي كاينه في زياما. حنا غنسميوها جزيرة الاحلام، ما عرفناش الصراحة الاسم ديالها. الطريق ديالها واضحة من ال centre-ville كيف ما كتشوفوا. معنا خونا اسماعيل، ديروا له abonner في القناة ديالو يوتيوب، اسماعيل فريح. فرح اسماعيل بالعكس. المهم الخوت، يمكن مشات ليا الكاميرا وعاودت رجعتها غير باش نجيو لهاد المنطقه. انا كنامن باللي كلشي بالمكتاب، وانتم راكم عارفين داك l'effet ديال الفراشة، ان لا فراشه حركات الجناح ديالها في افريقيا تقدر تولي لك عاصفة في امريكا. وهذا الشيء اللي وقع لينا بسبب لحظة صغيرة نسيت فيها الكاميرا. شوفوا احنا جينا لهذا المنظر اللي واعره. شي لحم تشوك الصح ما في عرفت الكاميرا طلع. الحمد لله، الحمد لله. ديك الكاميرا الخوت، الناس اللي ما كيعرفوش كنبان لهم دابا ك youtubeur. راه بزاف ديال المغاربة اللي متبعيني عارفيني بلي انا استاذ تنقري ال marketing وال management في بزاف ديال les centres، وهذا الشيء اللي كاين. خدمت على ديك الكاميرا مده طويلة اللي تقامت عليا تقريبا ب 12 مليون، ما بين les batteries زايدين، les accessoires، وباقي ان شاء الله غناخذ ليها. المهم العائله، دابا راه يلاه دخلنا لل port كيف ما كتشوفوا، بعض المناظر اللي هي زوينة بزاف مورانا، وتحياتي للسلطات اللي تعاملوا معنا بواحد الطريقة اللي زوينة بزاف. دابا الخوت كيف ما قلنا لكم غادي نمشيو نشوفوا هذه الجزيره، ما عرفناش شنو السمية ديالها، حنا سميناها جزيرة الاحلام. ها هما الدروج ديالها كاينين من لهنا. وهي بينا لينا نكتشف. هيا وعليكم السلام. المهم العائلة كيف ما كتشوفوا الصراحة منظر واعر بزاف. الاول على البحر كيف ما غتشوفوا بالكاميرا ديالي غتبان لكم بجايه، غتبان لكم la zone كاملة اللي كاينه هنا. هنا كاين بلايص ديال الكلاس اللي نستريحوا فيهم، نرتاحوا واحد شوية ومن بعد ما عرفتش. المهم اخوتي كتبان لي واحد la vue اللي كاينه في دوك الجبال اللي لها vraiment شي حاجة اللي هي رهيبة بزاف. انا الصراحة العائلة كيف ما كتشوفوا هاد البلاصة بانت لينا كبيرة ديال بصح، ملي كتشوفها من بعيد كتبان لك صغيره، وبالاخص هاد les rochers اللي غنصور لكم والناس كيصيدوا الصراحة beautiful beautiful. تحياتي للناس. نقول لكم شوفوا نتوما المغاربة راكم خاوتنا هكذا، كاين المراركه كاين التوانسة كاين المصاروه، راكم خاوتنا. و malgré شوف الدولة دير واش دير تبقاو خاوتنا à vie هكذا، راكم عرب كيفنا كيفكم، راكم مسلمين كيفنا كيفكم. كيجمعوا بيناتنا بزاف ديال الحوايج. حاجة تخصكم ولا راكم في بلادكم، الله يكبر. راهي بلادكم ال deuxième، هذه هي بلادكم ال deuxième. وانا ماذا بيا وانا انتم المغرب بلادك ال deuxième اخي. وانا شوف عندي حلم واحد برك، عندي حلم نزور المغرب. مرحبا بك اخويا. عندي حلم واحد نزور المغرب ان شاء الله. مرحبا بك. مرحبا بك في قنيطره بعدا. تكلم. الخيال العالمي. جيجل بوحده خرافي، منظر خرافي. جيجل بوحده خاصة واحد الشهر ولا شهرين وما تكملش، ما تكملش جيجل. سير اخي اسماعيل. الصراحة العائلة ملي كتشوف هاد الغابة من بعيد كتبان لك راه دغيا غتساليها. دابا راه مده ديال ساعة ونص وحنا جايبين في هاد الدورة وباقي ما ساليناش. المهم العائلة يلاه جينا من المنطقة اللي كنا فيها اللي سميتها زياما لل centre.